yeah, my feet were like on the inside like this, and extremely, and so I had to wear a machine. And the doctors even said to my parents that maybe I couldn't walk properly for the rest of my life. But yeah, we are Muslims and we really believe in God. So my mother just prayed for me that I just could have a normal life. It wasn't even necessary to be a football player or something. But yeah, thank God I have now normal feet, normal body, healthy. في سنة 2001 ولد طفل مغربي في مدينة تيراسا الإسبانية. لم يكن أحد يعلم أن هذا الطفل سيصبح يوماً أحد نجوم المنتخب المغربي. اسمه إسماعيل صباري. في سنواته الأولى واجه تحديات صحية جعلت عائلته تعيش لحظات من القلق والخوف. كانت هناك مخاوف حول قدرته على المشي بشكل طبيعي، لكن والديه لم يفقدا الأمل أبداً، وتمسكا بالإيمان والعمل والصبر. مرت الأيام وكبر الطفل الذي كان الجميع يخاف على مستقبله. بدأ يمشي ثم يجري ثم أصبح لا يفارق الكرة. في الأزقة والملاعب الصغيرة كان إسماعيل يطارد حلمه كل يوم. لم يكن يملك طريقاً سهلاً نحو النجاح، لكنه كان يملك شيئاً أهم: الإرادة. انتقل بين إسبانيا وبلجيكا وتدرج في عالم كرة القدم حتى وصل إلى أكاديمية نادي أيندهوفن الهولندي، حيث بدأت موهبته تفرض نفسها على الجميع. ومع مرور السنوات تحول ذلك الطفل الحالم إلى لاعب محترف، وأصبح اسمه يتردد في الملاعب الأوروبية. لكن الحلم الأكبر كان شيئاً آخر: تمثيل المنتخب المغربي. وعندما جاءت الفرصة لم يتردد. اختار المغرب، اختار القميص الأحمر، واختار أن يحمل أحلام ملايين المغاربة. وفي كأس العالم 2026 جاءت اللحظة التي انتظرها طويلاً. سجل هدفاً أمام البرازيل، أحد أعظم منتخبات العالم، ثم عاد ليسجل هدف الفوز أمام اسكتلندا. في تلك اللحظة تذكر الكثيرون قصة الطفل الذي كان الجميع يخاف على قدرته على المشي. واليوم ذلك الطفل لا يمشي فقط، بل يركض فوق أكبر ملاعب العالم ويسجل الأهداف ويرفع راية المغرب عالياً. هذه ليست مجرد قصة لاعب كرة قدم، إنها قصة إيمان وأمل وإصرار. قصة إسماعيل صباري، الطفل الذي هزم الصعوبات وحول الحلم إلى حقيقة.